السلام عليكم ورحمة الله. المتتبعين الغاليين، نتمنىكم ان شاء الله la vidéo ديال اليوم يلقاكم بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال ان شاء الله. اليوم كيف كتشوفوا جبنا لكم موديلات زوينين ديال جبادور طويلة كتحضري بها في الافراح، ورافقناها ان شاء الله بقفيطين اللي كيكون غاية في اللبس ومعاه الجلباب ديالو من الفوق حتى هو تقدري تحضري به الحضور، المناسبات، الحفلات، وبالالوان اللي نتوما باغيين. نتمنى ان شاء الله ينالوا الاعجاب ديالكم. خواتاتي الا كنتو كتفرجوا الله يجازيكم بخير، ما فيها باس اختي وانتي كتفرجي ضغطي على داك الزر ال like باش يوصل الفيديو هكا للبنات، ومرحبا بكم. واللي ما متابوناش يتابونا ان شاء الله باش يوصلوا الجديد. فرجه ممتعة، لنا موعد ان شاء الله مع فيديو مقبل. الى اللقاء.